اللهم في يوم الجمعة المبارك اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وطهر قلوبنا واشرح صدورنا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا واستجب دعاءنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين.